السلام عليكم. هذا الفيديو بعتت لي اياه وحده وقالت لي اطلع واحكي عنه، لعل وعسى انه هذا الفيديو يوصل لناس واصلين ويفكوا هالإنسانة من ايد اللي ما بيخاف الله. فتخيلوا زلمة واقف فوق بنت مربوطة خايفة وعيونها مليانة دموع وصوته العالي عم يرج الحيطان وهو عم يقلها عدة، وهي عم ترجف، كل ضربة بتحسها عم تشق روحها نصين، عم تحاول تتنفس بين الوجع والخوف، كل رقم بتعد كأنه خطوة أقرب للموت. بس رغم هيك ما عم تبكي بصوت، بس الدمع عم ينزل بصمت. هو مفكر حاله قوي، مفكر انه الصوت العالي والضرب بيخلوه رجال، بس الحقيقة بهاللحظة بهالذات هو أضعف إنسان ممكن تشوفوه، لأنه القوي ما بيكسر، القوي بيحمي، القوي ما بيخوف بنت، القوي بيطمنها، القوي ما بيقول عدة، القوي بيقول سامحيني. يا الله قديش في بنات بمروا بنفس الوجع وبيسكتوا، مو لأنه راضين بس لأنه ما في مين يسمعهم، والمجتمع بيحط اللوم عليهم، بقول ليش ما حكيته، وما بيسأل ليش انضربت من الأساس. في رجال نسيوا أن المرأة مو لعبة ولا عبدة ولا وسيلة، هي روح وكرامة وبيت أمان، بس وقت الأمان يتحول لخوف ما بقي في شيء اسمه بيت. وهذا الزلمة اللي بيضرب بنته وبيجبرها تعد ضربات يمكن ينام بالليل، بس ما بيعرف انه كل ضربة رح تضل شاهدة عليه، ورح يجي يوم الله ياخد حقها ورح يضرب عدد الضربات اللي أكلتها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم صوت الحق، ونلتقي في فيديو جديد. وبتمنى أي إنسان بيشوف هيك فيديوهات أو أي فيديوهات بشكل عام يبعث لي إياها على الخاص، وأنا إن شاء الله راح أطلع وأحكي عنها. صوتي يمكن ما يوصل للعالم ويمكن ما حدا يسمعه أصلا، بس هذا اللي طالع بإيدي أعمله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.